أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق. قل أع... قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق. جي. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ قل قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. شر شر من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. من شر ما خلق. شاباش. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر غاسق إذا وقب. यहाँ भी रा को बारीक पढ़ना है। वमिन शर्री शर्री वमिन शर्री गासिकिन इज़ा वक़ब। ومن شر غاسق إذا وقب. गासिकिन कॉफ मोटा पड़े। गासिकिन इज़ा वक़ब। غاسق إذا وقب. गासिकिन इज़ा वक़ब। غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. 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 ومن شر حاسد إذا حسد. ومن شر حاسد إذا حسد. वमीन यहाँ पर नून को बारीक पढ़ना है। वमीन वमीन गलत है। वमीन शर्रि हासिदिन इज़ा हसद। ومن شر حاسد إذا حسد. जी। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم। أعوذ بالله من أعوذ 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 بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ برب الفلق. قل أعوذ قل أعوذ قل أعوذ برب الفلق.
قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر شر النفاثات وبريك ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد ومن شر حاسد شر إذا وبريك ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن بسم الرحيم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق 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 أعوذ हमसे साफ पढ़ा करें أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر ما خلق شر बारीक पढ़ना है من شر غاسق إذا وقب पिछली आयत पहले पढ़ो पिछली आयत पढ़ो من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب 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 غاسق إذا وقب غاسق إذا وقب आपको मोटा पड़े غاسق غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب फिर वमियो मोटा कर रहे बारीक करे वमिन नून बारीक है वमिन शर्रि गासिकिन इज़ा वक़ब ومن شر غاسق إذا وقب गासिकिन मोटा करे कॉफ को ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر النفاثات في العقد في العقد في العقد في العقد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق قل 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 أعوذ قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شابش ومن ومن شر غاسق إذا وقب قاف को मोटा करे و- قاफ को ومن شر ومن شر غاسق إذا وقب ومن ومن شر النفاثات في العقد शाबाश ومن ومن شر حاسد إذا حسد माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत अच्छा आप मेहनत कर रहे हैं माशाल्लाह